أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فرجع لبصرك أن ترى من فطور ثم رجع لبصرك كارتين ينقلب إليك لبصر خاسئا وهو خسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلنا خروج ما من شياطين وأعتدنا لهم عذابا سئيرا. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها لم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جئنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب سئير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب سئير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وسيروا قولهم أفجحوا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمر. أما منتم من في السماء أن يرسل عليكم حصيفا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أو لم يروا إلى أن تؤري فوقهم صافات ويغبطن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرين إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في أنتم ونفر. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم سبع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. كل هو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن خلقني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجر للكافرين من عذاب الأليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. الله ربنا ورب العالمين سبحان رب الأرض عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العلي العظيم. Okay.